بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرات الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من سلسلة المحاضرات بمناسبة الحج المبارك نقدم لكم كلمة حول موضوع سلام على صاحب التضحية الكبرى. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحقيقة أنني لا أكاد أجد وصفا أصدق ولا أدق لتلك التضحية إلا أن أصفها بالكبرى لما تميزت به وتفردت به من الندرة والروعة والغرابة والمكانة الفزة الفريدة في تاريخ التضحية والفداء عبر المسيرة الإنسانية بأسرها، فإنها تضحية لم ولن ترى عين الزمان نظيرها، تضحية تقف أمامها جميع أنواع التضحيات إكبارا لشأنها وتقديرا لأهميتها. تضحية لو وضعت في كفة والتضحيات الأخرى في كفة كادت أن ترجح كفة التضحية الكبرى، وحاشا أن ننتقص من أهمية التضحيات الأخرى. تضحية لم تقدم الإنسانية أعظم منها ولا أغلى، فيا لروعة تلك التضحية وعظمتها وجلالتها. فما هي تلك التضحية وما قصتها يا ترى؟ إنها تضحية الوالد بفلذة كبده، إنها تضحية خليل الله إبراهيم بابنه إسماعيل عليهما وعلى نبينا الصلاة والسلام. التضحية الإسلامية التسليمية الكبرى، التضحية التي تمثل واسطة العقد وبيت القصيد في مجال التضحيات والقرابين من لدن أبي البشر إلى يومنا هذا، بل إلى قيام الساعة. قصة هذه التضحية تبدو عجيبة بل خيالية لغرابتها، بل ربما أغرب من الخيال وأعجب من العجب، ولكنها قصة صادقة وحقيقة واقعة ورد ذكرها في القرآن الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. تصوروا المشهد الإيماني الرائع العجيب الأعجب، مشهد التضحية الكبرى الذي من بدايته إلى نهايته ليس إلا تعبيرا أو قل، عبارة عن الامتثال المحض والطاعة المثلى والرضا والتسليم لله رب العالمين. والقصة في الحقيقة مثل أعلى لامتحان الإيمان، امتحان رهيب لا يمكن أن ينجح فيه إلا الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. أخص عباد الله وأحبهم إليه
وممثلوه إلى خلقه. تخيلوا أبا يتضرع في هرمه إلى الله تعالى أن يهبه ولدا، فيستجيب الله له سبحانه دعاءه، فيرزقه بولد صالح حليم. رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم. ثم تصوروا استبشار الوالد وفرحه بولده الذي كان ثمرة لدعائه واستجابة من الله تعالى لطلبه. وينشأ الابن ويترعرع ويقضي مراحل رضاعته وطفولته وصباه، ويتقدم رويدا رويدا إلى الفتوة والشباب. وكان عمدة والده في شيخوخته وعصا كبره وقرة عينه وروح حياته وحياة روحه، وكان أحب حبيب إليه وأعز عزيز عليه. ولما بدأ الابن يلعب ويجري ويسعى ويونس أهل البيت بحركاته الخفيفة البريئة، وقارب أن يساعد والده الشيخ في أداء مهامه والقيام بواجبه، إذن بالوالد يصدم بصدمة عظمى ويفاجأ بمفاجأة كبرى، ويكلف بأمر شاق عظيم لم يخطر له على بال، مفاجأة لم يصب بمثلها أحد قبله، أمر يجعل الإنسان ينهار وتخور قواه لهوله وشدة آثاره على حياته، ويموت قبل أن يموت، ويحطمه من داخله تحطيما كليا. ولكن الوالد كان رسولا من أولي العزم، والأنبياء والرسل تكون حياتهم أسمى وأقوى من أن تتأثر بمثل هذه المفاجآت والشدائد، لأنهم من صنع الله لا من صنع البيئة، ويتربون على عين من ربهم، ويعدون لتحمل المتاعب والمصاعب إعدادا خاصا، فهم دائما استعداد كامل فطرة وطبعا وتوفيقا خاصا من الله سبحانه وتعالى لاستقبال المصائب والمكاره وللامتثال لأوامر ربهم جل وعلا، واستسلام دائم لله سبحانه وتعالى كل حين وآن. فما تلك المفاجأة الكبرى؟ المفاجأة أن الوالد إبراهيم عليه السلام يرى في المنام أنه يذبح أحب الخلق إليه فلذة كبده إسماعيل عليه السلام. ورؤيا الأنبياء حق، فإن الأمر وإن كان إشارة ولكنه كان بالنسبة للنبي كالأمر الصريح والقضاء الصارم الجازم والوحي المباشر حكما. إذن لا مجال للتفكير أو التأخير مطلقا، ولا مناص من طاعة الحكيم الذي تعجز العقول عن معرفة حكمة أفعاله، فسمعا وطاعة وحبا وكرامة، وعلى الرأس والعين يا رب
تصوروا خطورة الأمر وحساسية الموقف وحرج الوضع. الوالد يؤمر من ربه بذبح ابنه الذي كان رزق به في كبره، وبعد أن طلبه من الله بدعاء تضرع به إليه: رب هب لي من الصالحين. وهكذا الأنبياء والأولياء والمقربون يكون امتحانهم أيضا أشد وأصعب. إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فمن زعج الوالد ولا اعترض ولا اضطرب ولا تردد أو توقف أو شكا إلى الله من شدة الأمر أو طلب منه نسخ الأمر أو حتى تأجيله، فهو سبحانه مالك كل شيء، وابنه هذا أمانة منه جل وعلا إليه، فله الحق كل الحق أن يسترجع أمانته متى شاء وبأي طريق شاء، فلا يسأل عما يحكم ويأمر ويقضي، ولا راد لقضائه ولا معقب لحكمه. فلم يفقد الوالد الرسول السيطرة على أعصابه، بل تجلد للطلب وتصبر على البلاء، وكأنه ما أتاه أمر مفزع مصدع للقوى مطير للنوم محطم لآماله مدمر لحياته، بل تلقى الأمر تلقيا عاديا، تلقيه للأوامر الإلهية الأخرى في هدوء وخضوع وتسليم وامتثال. فالرب أعلى وأجل من أن يسأل عما يفعل، وحكمه أولا وأخيرا، وحبه فوق حب أحب الأحباء وأعز الأعزاء، وطاعته فوق كل شيء، وله الحق كل الحق أن يأمر بما يشاء وبمن يشاء، فلا تأخير، بل حتى لا تفكير في التأخير في التنفيذ والعمل بأمر الرب. وبما أن الأمر كان يتعلق بالابن أيضا، فعرض عليه ما رأى: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. والابن كما يقال سر أبيه، ثم الابن هذا من كان؟ إنه لم يكن ابنا من الأبناء، بل كان غلاما وصفه ربه بالحلم، فبشرناه بغلام حليم. ثم كان ابن من؟ ابن إبراهيم الرسول الذي وصفه ربه أيضا بالحلم. إن إبراهيم لأواه حليم، والذي سماه الله أمة واجتباه وهداه، وأوحى إلى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم باتباع ملته. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا، ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم، وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. والذي كان مؤسس الحضارة الإسلامية الإبراهيمية المتميزة
عن سائر الديانات، فالابن أيضا لم يكن ابنا عاديا، وإنما كان فيضا صافيا من بحر أبيه، ونفحة عاطرة من زهره، وامتدادا لأنواره وبركاته. فما كاد يسمع الابن البار الصالح السعيد بالأمر الإلهي الكريم حتى بادر بالإعلان عن رضاه الكامل بأمر الرب، وأعرب عن استسلامه التام له، فأجاب في أسلوب ينم عن الحب والأدب والاحترام، مستسلما للأمر الإلهي، راجيا أباه أن يقوم بما أمر به، ومطمئنا إياه بأنه لن يجزع ولا يفزع، بل يجد ابنه صابرا محتملا لما يعانيه من الأذى والألم لدى تنفيذ أمر الرب. قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فالآن بعدما تلقى الابن أيضا الأمر بكامل الرضا وتام الاستسلام، لا مجال للتأخير في التلبية والاستجابة للأمر. وحانت ساعة الصفر، ساعة التوديع للأبد لفلذة الكبد، وقربت ساعة الفراق الدائم للابن الذي كان طلبه من الله، ولكن الله الذي كان أعطاه إياه هو الذي أمره برده إليه تعالى. فالأمر أمره والقضاء قضاؤه، وبدأ الاستعداد لتنفيذ الأمر والقيام بعملية التضحية الكبرى التي لم ولن تشهد البشرية مثيلا لها منذ أن وجد الإنسان على وجه الأرض إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وهنا توقفت أنفاس الإنسانية، وكادت السماء تبكي والأرض تدمع، وكادت الشمس تنكسف، وكادت الأحجار والأشجار والصخور تنطق وتقول للوالد: ماذا تفعل يا رجل؟ ألا يرق قلبك لفلذة كبدك؟ وفي إيجاز كانت الطبيعة بأرضها وسمائها وشموسها وأقمارها ورياضها وأزهارها وسهولها وجبالها وصادحها وباغمها وناطقها وصامتها كادت تهتز وتزلزل لهول الموقف وخطورة المشهد. الوالد يضجع ابنه ليذبحه، والابن يستسلم، ولا فزع ولا حراك ولا استغاثة، وكاد الأمر أن يصل إلى نهايته. فلما أسلم وتله للجبين، فلا شك أن الامتثال للأمر قد تم في أكمل صورة وأروعها، والتكليف قد نفذ تماما، والمقصد قد تحقق كاملا، والامتحان
قد جرى، والنجاح فيه قد حصل نجاحا منقطع النظير. وهذا هو الإسلام. فالإسلام ليس إلا الرضا والاستسلام للأمر الإلهي مهما كان شاقا وصعبا وغير مألوف ومفهوم وغير محتمل، حتى ولو كان الأمر بالتضحية بالنفس والحياة والولد. ونجح كلاهما الوالد والابن عليهما الصلاة والسلام في الامتحان الأكبر والاختبار الأصعب. وجاء النداء الرباني من السماء مبشرا بالنجاح في الامتحان، وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم. لقد صيرت الرؤيا يا إبراهيم حقيقة حية كالنهار، وواقعا مشاهدا ملموسا. لقد ضحيت يا خليل الله إبراهيم بالأعز عليك والأحب إليك، طاعة لربك راضيا مسرورا مستسلما لأمر خالقك. أما اللحم والدم فنحن نفدي النفس المسلمة بذبح عظيم، بكبش وجده إبراهيم عندما أطاع لما أمر به ليذبحه بدلا من ابنه. نعم، كان نجاحهما في الامتحان الإلهي الذي لم يمتحن بمثله أحد قبلهما ولا بعدهما، والذي وصفه الرب نفسه بوصف ليس فوقه وصف: البلاء المبين، بتفوق وامتياز بأعلى الدرجات حسب اصطلاح العصر الحديث. فلم يكن المطلوب ذبح الابن، بل امتحان الإيمان والطاعة وامتحان الحب. أهو للرب أشد أم للابن أعظم؟ ولما نجح الوالد إبراهيم عليه الصلاة والسلام في الامتحان، كافأه ربه مكافأة عظيمة، إذ لا بد للناجح من أن يكرم بالجائزة. فماذا كانت الجائزة؟ كانت الجائزة أن شرفه ربه بوسام الإحسان، فعده من المحسنين. إنا كذلك نجزي المحسنين، وخلد ذكره إلى يوم الدين، وتركنا عليه في الآخرين. فلا يزال ذكره رغم مر العصور وكر الدهور وتعاقب الأجيال، تلو الأجيال عطر الأفواه عبر المنابر والمجالس والمجامع، خاصة في شهر ذي الحجة الحرام. وحياه الرب من فوق 7 سماوات، وسلم عليه سلاما ربانيا مشرفا لا يحظى به إلا ذو حظ عظيم. سلام على إبراهيم. وبشره بابن صالح آخر، وبشرناه بإسحاق
نبيا من الصالحين، وبارك عليه وعلى ابنه، وباركنا عليه وعلى إسحاق، فعظم الجزاء على قدر البلاء، وجلالة المكافأة بمقدار التضحية. وهنا أحب أن ألفت الأنظار إلى شيء يستحق الاهتمام به، وهو أن الامتحان لم يكن للوالد وحده، وإنما كان للابن أيضا. فكما أن الوالد كان قد استسلم استسلاما كاملا للأمر الإلهي المتمثل في التضحية بولده، كذلك الابن البار أيضا كان رضي كل الرضا بالاستسلام لأمر الرب المتمثل في التضحية بنفسه. يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين، وما أدقه وأبلغه من تصوير لعاطفة الوالد والولد كليهما، العاطفة الإبراهيمية الإسماعيلية الامتثالية التسليمية التي تحكيها الآية الكريمة. ومن هنا أكاد أسمي هذه التضحية الإسلامية التسليمية الكبرى التضحية المزدوجة، إذا صح التعبير، أو التضحية الإبراهيمية الإسماعيلية، أو التضحية الأبوية الابنية، أو التضحية المشتركة، صلوات ربي وسلامه عليهما وعلى نبينا وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. هذا ومن مظاهر وتركنا عليه في الآخرين الذي كان في الحقيقة جائزة لنجاحه في الامتحان، ما نحن نحتفل به كل عام من الاحتفال بذكرى تضحية إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام، والاقتداء بسنته من تقديم هذه الأضاحي التي نتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، حيث قال الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم حينما سئل عنها: سنة أبيكم إبراهيم. ولكننا نسينا مع الأسف تلك العاطفة، عاطفة الامتثال والتسليم، أو عاطفة التضحية المثالية الفزة الكبرى التي خلد الله ذكراها بتشريع هذه السنة، سنة الأضاحي الإبراهيمية. واكتفينا بالأضاحي التقليدية التي تكاد تفقد من التضحية الأصلية روحها وجوهرها، ولا نكاد نفهم منها إلا التمتع بما لذ وطاب من الأكلات المعدة من لحومها، مما يطبخ منها في القدور، أو يشوى من الكباب بالسفود، أو يقلى في المقلاة وما إلى ذلك. وقد صدق من قال إن التضحية الأصلية كانت ذلك الحوار الذي جرى بين الأب وابنه. أما التضحية بالكبش فكانت فدية لها أو بديلا عنها، ولكننا نسينا الحوار وحفظنا الكبش. إننا مع الأسف حولنا عيد الأضحى المبارك إلى عيد للمطاعم الشهية والأكلات اللذيذة والوجبات الدسمة، فبدلا من أن نحاول
أن ننطبع بالطابع الإبراهيمي ونستشعر روحه الامتثالية الاستسلامية. بدلا من ذلك كله جعلنا هذا العيد الإبراهيمي عيد الأكل والشرب ومناسبة إرضاء شهوات المعدة بأنواع لذيذة من المطاعم والمآكل. فلنعد إلى الروح الأصيلة لهذه الذكرى العطرة، ذكرى تضحية خليل الرحمن إبراهيم عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. وهي الروح ليست إلا امتثالا وتسليما وطاعة لأمر الرب وتضحية بالأنفس والأغلى والأحب في سبيل مرضاته تعالى. فلتكن عاطفتنا ونحن نضحي بالكبش أو الضأن أو الغنم أو غير ذلك إبراهيمية العاطفة والنزعة، إبراهيمية النظر والرؤية، إبراهيمية الشعور والشعار، إبراهيمية الصفاء والصدق والوفاء، إبراهيمية الامتثال والإسلام والإيمان. فهذا هو الدرس الأكبر من هذه التضحية الكبرى، تضحية خليل الرحمن. والله الموفق وهو المستعان. سلام على إبراهيم يوم ولد ويوم ألقي في النار وخرج منها سالما، ويوم هاجر، ويوم صدق الرؤيا، يوم رفع القواعد من البيت مع ابنه إسماعيل، ويوم أذن في الناس بالحج ليشهدوا منافع لهم، ويوم ابتلاه ربه بكلمات فأتمهن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.